انا طلقت مراتي من شويه وعندي منها عيلين ما فرحتش بيهم حد. انا محاسب في السعوديه وشغل كويس جدا. والدتي بتروح المسجد تحفظ قران، واتعرفت على حماتي وشافت بنتها وحصل النصيب. هي صيدلانيه وشغاله مع الحكومه، خدت اجازه بدون راتب وجت معايا السعوديه شهرين. نكد وعياط وعاوز امي، واول مره ابعد عنها اكني كنت خاطفها. جبت لها امها، قعدت معانا 3 شهور ونزلوا مع بعض مصر. بعد ما ولد رجعت شغلها من غير ما تقول، قلت مفيش مشكله. بعد كده قفلت شقتها وسكنت عند امها، وبقيت انزل كل سنه شهرين مزاجي متعاك. ولكن الحمد لله احنا مستورين، وبدل البيت عندنا 3 بيوت وعندنا عيلين، وانا شغال وهي شغال، وطول الوقت نكد ومفيش الحمد لله نهائي. ببعت لها 35,000 شهريا على عيلين وما راحوش حتى حضانه، ده غير مرتبها. ودايما في مشاكل عشان الفلوس مش مكفيه. تطلع من الصبح تخلص شغل الظهر وتعدي على خالتها وعلى عمتها وعلى صاحبتها وعلى زميلتها، وزهقانه راحت على النيل مخنوقه، راحت الجيم ومنتقبه وبتصلي الفجر حاضر، حتى جمعه وسبت اجازه برضه. مستحيل تقعد في البيت، بس رامي عيالها لامها وتخرج. اصل كنت في مسجد السيده نفيسه، اصل رحنا انا وصاحبتي مسجد الحسين. طب لو يا ابوزك ليه؟ انت مش حاسس بينا؟ طب جيب العيال وتعال. لا طبعا، وما تتكلمش معايا في الموضوع ده، انا ما اقدرش ابعد عنهم. طب انزل مصر نهائي ونستقر؟ لا، ايه الجنان ده؟ مستقبل عيالنا لا خليه. حسيت بخنقه وكنت بكره هنزل مصر اقعد الشهرين الاجازه بتوعي. طب بتعيط طول الوقت ومنهاره ومنكده في ايه؟ تقول لي ما في، هبقى كويسه وما تقلقش، هي الدنيا كده. ادعي لي بس ربنا ياخد امان، لان قرفت من الدنيا. طب برضه فهميني مالك. بص اصل انا ما بقتش عارفه اتفاهم معاك. طب مالك؟ تقول لي اصل هنتخانق. انت بتبعت 35 وما تعرفش الدنيا بقت غاليه ازاي، وهوب اتخانقنا وحياتنا كلها كده، ومش عارف اوصل معاه الحل ولا لسبب مقنع يخلي حياتنا كده. اخر حاجه فضيه، نزلت اول امبارح من السعوديه وهي عارفه اني نازل، وراحت باتت عند خالتها. قال ايه؟ عشان بنتها جت من كندا. طب وجوزك اللي جاي ده نظامه ايه؟ تاني يوم الصبح راحت شغلها. معلش يا حبيبي هخرج من الشغل، رايحه السيده نفيسه عندنا ندوه هناك. قلت لها بس اسطو، ورحت مكلم اهلها وجبت المأذون النهارده المغرب وخلصت الموضوع من الاخر. ايه رايكم يا جماعه في اللي انا عملته ده بقى؟ يعني قولوا لي في التعليقات.